مساء الخير عليكم. أنا اليوم ما حاطه فلتر، بس حاطه عدسات. شنو انت؟ كشميش. هاي النغز. احنا نحبكم. انا احبك. اخضر بالسوق واحمر بيد امك. انت عقلك بخير يا انت. يعني من تروح للسوق تشتريه لونه اخضر، ومن تروح يم والدتك يصير لون احمر. ادب كيس. مرحبا. اهلا. اقول لك فرخي. اذا احبتي اطفال، احنا ناخذ اتصال اخر. الو. ان شاء الله. انت منو حتى اسال اي تحاسبني؟ مواطن اليوم يقول لي ارقص عيب. انت منو تحاسبني؟ اشكرك. هاي طبعا هاي من اخلاقك الطيبة انت دا تحكيني هاي هيك. ها انا مو منو؟ إيه. انا اقول منو انا؟ انا المهدي المنتظر. تخلين ابنك يتزوج راقصه؟ زين اقول لك شغله، اسمح لي اولا. تخلين ابنك يتزوج والله راقصه؟ تاكل بخيريت امك، انت كامش خيريتك وتاكل بيه، من تاكل خيريتك تلصق. اقول لك شيء هسه قاعد نحكي لك هسه، خليني انت مو تريد بس نفسك دد. يلا جاوب. انطيني مجال. يعني ما يصير هيك بالحسين. انا بالنسبة الي ما صراحة ما يهمني رايك، ما يهمني. الله يا ولد. قصير اني، طويل اني، منو اني؟ طب الكاميرا. والله العظيم عيب. بنات اشتريت ايفون 7 بس ضميته للطلعات. الله عليك. شنو هو تليفون لو شحاطه؟ سمت الحياة، سمت الحياة. ما هذه الضحيكة؟ هذه ضحيكة الدعارة. الو حبيبي، ايش جاي تسوي؟ نجرب. خليك بالبيت، خليك بالبيت، خليك بالبيت، خليك بالبيت. كافي ابداعك الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك. خليك بالبيت، خليك بالبيت، خليك. يا ديوس، يا ديوس. روح يقص لي من ورا، يجي يقص لي من قدام. شو تحكي خرط حبيبي؟ ما الله هو ما يقصر وياي، من ورا يحط له من قدام يحط لي. اصيح بيك هسه، اصيح بيك دبسز. والله انا شبيش سؤالي بيه شي غلط، يعني انا هيك غبية؟ انت واحدة دبسز ساقطه. رجعنا وياكم مشاهدينا بعد هذا الفاصل. اهلا وسهلا بكم، كل عام وانتم بالف خير ان شاء الله. يا رب ينزاح هذه الغمة. طبعا مثل ما تعرفون اليوم انا حمار. المعلومات مش عايزه تثبت، مش عايزه تثبت.